واخيرا جيت نشارك معكم تحضيرات رمضان ونشارك معكم وصفات رمضانيه اللي فيها تشكيله من المملحات ووصفات مختلفة اللي غادي يكون فيها اسكيمو دجاج، مثلثات الدجاج، roulé الدجاج، دونات الدجاج، كروكات الدجاج، اصابع الدجاج و les cuisses farcies بزوج طرق وبزوج وصفات، وكل وصفه وطريقه نتاعها. واللي بغات الوصفات بالتفصيل تلقاهم في قناتي على اليوتيوب شيماء كوك. ودروك نروح نديرو الجزء الاول. عندي 7 نتاع les cuisses مع زوج نتاع صدوره نتاع الدجاج اللي يكونوا شوية كبار. شوفوا انا كنت خدمت غير بهادو وتوشيتهم دروك، sinon هادوك اللي كانوا في ال congelé عاودت رديتهم لل congélateur parce que هذيك la quantité قدتني. مع رطل viande hachée 500 غرام تاع لحم مفروم. هذا ما كان قلنا 7 les cuisses، زوج صدوره نتاع الدجاج يكونوا كبار، ورطل نتاع viande hachée. اول حاجة خصنا نديروها دروك نديسوسيو les cuisses نتاعنا، نجيبو ال cuisse نتاعنا ونتبعو غير العظم، وراه رايح ديسوسا معاكم بكل سهولة. كيما راكم تشوفوا بالخدمة نتبعو غير العظمة الفوقانيه بهذيك الطريقة، ونحاولوا نوخروا هذاك اللحم على العظم، يعني ننتروه، ونعاودوا نروحوا للخلف وبنفس الطريقة نقلعوا هذوك الزوائد اللي يكونوا لاصقين في العظمة، ونبقاو ننترو فيه كيما هكا حتى هذاك اللحم كاع يوخر على هذاك العظم. يستحسن نروحوا نقطعوا هذوك الالياف اللي يجوا في الرجل التحتاني بهذه الطريقة. نروحوا للعظمه الزوجة ونبقاو نحلوا فيها ولا نشرحوا فيها بهذه الطريقة بشكل عمودي حول هذيك العظمة حتى ننترو كاع هذاك اللحم. بعدها ننترو كامل هذاك اللحم اللي يكون من فوقه بهذه الطريقة حتى نهودو للعظمه الوسطانيه ولا حتى نوصلو للمفصل نتاع ال cuisse نتاعنا. وبنفس الطريقة نقعدو نتبعو غير في هذاك اللحم وهذاك العظمة، وحرزوا هنا تقيسوا اللحم نتاعكم parce que la forme نتاع ال cuisse نتاعكم تروح. وهنا كيما شفتوا كنت قلعته بكل سهولة، انا كنت خليت فيه الزوائد نتاع العظم. انا je préfère نخلي فيه شوية نتاع الزوائد تاع العظم بعد نقلعهم في غردي خير من اللي نقلع من اللحم. بعد ما كنت désossé ت كامل ال quantité تاع ال cuisses اللي كانوا عندي، دروك نجيب papier film ولا بورتا كيما هكا ونخبطوه بهذه الطريقة بكاش عفسه باش يرقاق لنا شوية. نجيب خدمي ونشرحه شوية بهذه الطريقة، غير شرحوه ما تقطعوش. نقلبه للجهة الزوجة ونكمل الاخرى بنفس الطريقة حتى يولي السمك نتاعه رقيق كيما هكا، وما نخلوهش غليظ. هنا حرزوا les cuisses تاعكم تخدموا بهم اغلاظ. وكيما هكا نكونوا كملنا الجزء الاول من تحضيرات رمضان، ونتلاقاو في الجزء الثاني.